احنا بنستمتع بمهنتنا وبننبسط بيها، بس هي صعوبتها في انك انت ازاي تتحمل وتعدي الامور فيها، تبقى عارف احنا بنسميها لعبه، العب يعني انبسط، مش تاخد الموضوع بتنشن، لانه خدته بتنشن انت مش هتستمتع. مهم تصبر، ونحن بنفضل قاعدين مستني الشط يجهز بالسبع ساعات. فانت عشان تدخل لازم تفك، لازم تهزر وتعمل عشان اليوم يخلص. بس فانا سعيد جدا بكل التجارب اللي الواحد عملها والله. عملت كم عمل لغايه دلوقتي؟ انا دلوقتي على حسب اللي بيقولوه في جوجل او في ويكيبيديا او موسوعه السينما او موسوعه الممثل اللي موجوده على جوجل، اللي قالوه هم 130 عمل سينمائي وتلفزيوني، ولكن انا عامل اكتر. انا عامل تلفزيون بس لا يقل عن 140 مسلسل ما بين سيت كوم ومسلسلات وفي مصر وبره مصر. السينما انا عامل 90 فيلم ما بين ادوار ضيف شرف، ادوار صغيره، بدايات، دور كبير، دور صغير، دور يعني. وانا في السينما بستمتع بيها حتى لو بمشهد، لان السينما تركيز كامل، فانا بحب ابقى في ده. المسرح انا عامل يعني على الاحتراف 12 مسرحيه، غير الاحتراف انا مش عارف عددها. يعني دخلنا في 240 عام تقريبا في على مدار 35 سنه. ما هو النهارده كان او الاسبوع ده كان تكليل لل 240 عمل دول بالظبط. انا ليه سالتك بالسؤال عملت كام؟ لان انا عارف ان في مغالطه، ان هم مكتوب رقم والرقم غير كده تمام، غير كده صح. فاحنا بنتكلم في 240 عمل سينما وتلفزيون ومسرح بالظبط. فخدوا بالكم يعني محدش غير الاذاعه. الاذاعه بقى دي انا اتربيت فيها وعامل في الاذاعه وديزني. انا عامل دوبلاج افلام ديزني، عامل حوالي 4 أفلام مهمين، على راسهم واشهرهم مولان موشو وتيمون وبومبا المسلسل ولامبروزو. ده شغل ديزني دوبلاج. اما الاذاعه انا تقريبا عامل 420 مسلسل اذاعي بحلقات متنوعه. يعني مثلا في مسلسل كان بيعمل مثلا 100 حلقه، فانا كنت بسجل. وانا بسجل في الاذاعه دايما بسجل يوم كامل، فاعمل في اليوم الكامل مثلا 60 حلقه اللي هي المسمع، او هي مثلا 4 مسامع الحلقه. فالاذاعه برضو كانت عظيمه بالنسبه لي وتجربه ثريه جدا، وانا بحب الميكروفون جدا.